المشكلة تبعنا لحد هلا انه هالوطن كان شبيه بمزرعة، كل واحد منا عم بجرب ياخد منه يلي بيناسبه، انما وقت اللي هالوطن ببلش يتطلب تضحيات بخفوا المطالبين بانتمائهم لإله، كل واحد بيتهرب من ميل، كل واحد بينسحب من ميل، وبيوقع الحمل كله سوا بالاخر على اقلية صغيرة. الكتائب عرفت تكون هالاقلية. فاذا العبرة الاولى يا اخوان، نحن ايمنا بهالبلد، ايمنا بوجودنا الحر على ارض هالوطن، وقت يلي كنا عم نتعرض لكل شيء في انواع مؤامرات، وقت يلي ما كان في حدا معنا، وقت يلي نص جماعتنا كانوا عم بيتنكروا للقضية تبعنا، نحن ايمنا فيها، لانه ب 13 نيسان لولا الكتائب ارادت انه ترخي، ولولا الكتائب ارادت انه تتنازل عن حقها بالدفاع عن لبنان، اليوم كلنا كلفنا خاطركم بلبنان.